بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك بأسمائك يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عليم، يا حليم، يا عظيم، يا حكيم، يا قديم، يا مقيم، يا كريم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا سيد السادات، يا مجيب الدعوات، يا ولي الحسنات، يا رفيع الدرجات، يا عظيم البركات، يا غافر الخطيئات، يا دافع البليات، يا سامع الأصوات، يا معطي المسؤولات، يا عالم السر والخفيات. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا خير الغافرين، يا خير الناصرين، يا خير الحاكمين، يا خير الفاتحين، يا خير الذاكرين، يا خير الوارثين، يا خير الحامدين، يا خير الرازقين، يا خير الفاصلين، يا خير المحسنين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من له العز والجمال، يا من له الملك والجلال، يا من له القدرة والكمال، يا من هو الكبير المتعال، يا من هو شديد المحال، يا من هو شديد العقاب، يا من هو سريع الحساب، يا من هو عنده حسن الثواب، يا من هو عنده أم الكتاب، يا من هو ينشئ السحاب الثقال. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا حنان، يا منان، يا ديان، يا غفران، يا برهان، يا سلطان، يا سبحان، يا مستعان، يا ذا المن والبيان، يا ذا الأمان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا من تواضع كل شيء لعظمته، يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خضع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء لملكته، يا من دان كل شيء من مخافته، يا من انشقت الجبال من خشيته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرض بإذنه، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا غافر الخطايا،
يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واسع الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث السرايا، يا مطلق الأسارى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا المجد والسناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العزة والبقاء، يا ذا الجود والنعماء، يا ذا الفضل والآلاء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. وأسألك بأسمائك يا مانع يا دافع يا نافع يا سامع يا رافع يا صانع يا شافع يا جامع يا واسع يا موسع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار. يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروب، يا فارج كل مغموم، يا راحم كل مرحوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل معيوب، يا ملجأ كل مظلوم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الأمان الأمان، خلصنا من النار.